سنقوم بتنصيب بانر سكراتش عن طريق ملف تنصيبي وذلك بالنقر عليه نقر مزدوج بزر فارع الأيسر وتركه لكي يكمل عملية التنصيب. بعد اكتمال عملية التنصيب سنقوم أول شيء بتكبير الواجهة من هنا من هذا الزر، ثم سنذهب إلى الكرة الأرضية هنا في الأعلى ونختار اللغة العربية. اللغة العربية قصد تغيير لغة الواجهة إلى اللغة العربية. بعد ذلك سنقوم بحذف القط هنا، سننقر عليه بزر الفأرة الأيمن ونختار حذف هنا أو عن طريق هذه الأيقونة مباشرة. بعد ذلك سنضيف الكائنات، سنذهب إلى اختيار كائن هنا ثم إلى رسام، ننقر هنا على رسام، ستظهر لنا المظاهر هنا وواجهة للرسم. سنذهب إلى ملء هنا ونفتح ونختار اللون الأحمر، من هنا سنختار اللون الأحمر، ثم سأذهب إلى outline هنا وأيضا نختار اللون الأحمر أيضا للإطار. بعد ذلك سنختار مستطيل من هنا، نضغط على مستطيل ثم نضغط بزر الفأرة الأيسر ونسحب إلى اليسار وللأسفل، ثم سنذهب هنا وأقوم بسحبه في المنصة ووضعه أسفل المنصة وأقوم بتسميته بهذا هنا أمام الاسم. سأختار اللغة العربية وأسمي الحاجز السفلي، الحاجز السفلي هكذا. ثم بعد ذلك سأضيف كائن آخر، سأذهب إلى اختيار كائن هنا ثم إلى رسام، أنقر على رسام. بعد ذلك سأذهب إلى ملء هنا وأختار اللون الأخضر هنا، ثم أذهب إلى الإطار وأختار أيضا الإطار باللون الأخضر هنا، وأختار مستطيل من هنا، أضغط على مستطيل ثم سأسحب إلى اليسار وإلى الأسفل هكذا، وأقوم بسحبه في المنصة ووضعه أعلى المنصة وأقوم بتسميته هنا. سأمسح هنا وأكتب الحاجز العلوي، الحاجز العلوي هكذا. بعد ذلك سأعود إلى اختيار كائن ثم سأذهب إلى رسام مرة أخرى، ستظهر لي واجهة الرسم. سأذهب إلى ملء وأختار اللون الأزرق هذه المرة، وأيضا سأذهب إلى الإطار وأختار أيضا اللون الأزرق. بعد ذلك سأختار مستطيل كالعادة وأقوم برسم مستطيل أصغر منهم في الطول هكذا، وأقوم بسحبه ووضعه في الأسفل وأقوم بتسميته اللاقط، أي أنه هو الذي سيلتقط الكرة، اللاقط هكذا. بعد ذلك سأذهب إلى اختيار كائن ثم اختيار كائن مرة أخرى وأضغط على اختيار كائن ثم أذهب إلى بال هنا، بال أو كرة، وأقوم بإضافة كرة هنا وأقوم بتسميتها بالكرة، الكرة هكذا. ثم أقوم بتصغير حجمها إلى 75% 75% وأسحبها وأضعها هنا. بعد ذلك سأذهب إلى اختر خلفية وأذهب إلى اختر خلفية مرة أخرى، ثم أذهب إلى outdoors أي أماكن خارج البيت، سأنقر على outdoors هنا وأختار أي خلفية، أي خلفية هنا سأسحب وأبحث عن أي خلفية أنا تعجبني وأقوم بإضافتها. مثلا سأختار هذه الخلفية، سأضعها هنا ولتظهر معي الخلفية في المنصة. إذا بعد إضافة الكائنات سوف أقوم ببرمجة. سأذهب إلى اللاقط هنا الذي باللون الأزرق ليظهر معي صغير هنا في منطقة المقاطع البرمجية أو في الرمز، وأقوم ببرمجته. سوف أقوم ببرمجته لكي يتحرك اليمين واليسار. سأذهب إلى الأحداث، أنقر على الأحداث وأختار عند النقر على العلم الأخضر، عند نقر على علم أخضر هنا أسحبها وأضعها في منطقة المقاطع البرمجية أو الرموز، ثم أذهب إلى الحركة هنا وسوف أضع هذا اللاقط يأخذ إحداثيات س لأنه يتحرك على المحور س فقط. سأقول له اجعل إحداثيات س مساويا، أسحبها وأضعه، ثم أذهب إلى التحكم وأقول له كرر باستمرار أي لبنة التكرار أو ما يسمى بالحلقة، كرر باستمرار وألصقها تحت عند نقر على الأخضر وأضع بداخلها اجعل إحداثيات س مساويا سأضعها 0 مثلا وأعرض. عندما أضغط
سيذهب اللاغط إلى س تساوي صفر، أي في منتصف المنصة أفقيا. سأذهب إلى التحسس. هنا سأختار التحسس وأقول له اجعل إحداثية س مساوية للموضع س للفأرة، الموضع س للفأرة وليس صاد، الموضع س للفأرة. تقول عند نقل علم أخضر كرر باستمرار اجعل إحداثية س مساويا للموضع س للفأرة، أي أنه سيأخذ إحداثيات س لمؤشر الفأرة بهذه الطريقة. وأنقر على العلم الأخضر وأجرب هكذا. أوقف الحركة من هنا. بعد ذلك سأذهب إلى برمجة الكرة. سأضغط على الكرة هنا في منطقة الكائنات لتظهر الكرة صغيرة هنا في منطقة الرموز أو المقاطع البرمجية. سأذهب إلى الأحداث وأختار عند النقر على العلم الأخضر، أسحبها وأضعها في منطقة المقاطع البرمجية. عند النقر على العلم الأخضر ما الذي سوف يحدث؟ سأذهب إلى الحركة. هنا أختار الحركة وسوف أجعل الكرة تتجه للأعلى، أي في الاتجاه الزاوية صفر. هنا في الأعلى الزاوية صفر، إنها سوف تتجه إلى الأعلى. ثم سأبحث أنا إلى أشر في الاتجاه 90 وأكتب في مكان 90 صفر، سأجعلها صفر أو أكتبها صفر هكذا. سأكتبها أو أقوم بسحب المؤشر إلى صفر. بعد ذلك سأقول له اذهب أو تموضع في إكس إجراك. ونعرف أن المنصة هي عبارة عن معلم متعامد ومتجانس، أي أنها سوف تذهب إلى المنتصف. انظر عندما أكتب صفر هنا، إذا هذه هي صفر في المحور س وصفر في محور ترتيب إجراك، إكس وإجراك، إكس تساوي صفر وإجراك تساوي صفر. ثم أذهب إلى التحكم وأقول له كرر باستمرار. ما الذي سوف يكرره باستمرار؟ الحركة. سيكرر الحركة ب10 خطوات. تحرك 10 خطوات، سأسحبها وأضعها داخل كرر باستمرار، والتحرك 10 خطوات إلى الأمام أي إلى الأعلى، لأن الاتجاه الكرة هو للأعلى. عندما أضغط على العلم الأخضر ستتجه الكرة إلى الأعلى وتقوم بالتحرك. سأسرعها وأضعها 15، إذا ستصبح أكثر سرعة. عندما أضغط على العلم الأخضر ستصبح أكثر سرعة هكذا. بعد ذلك سوف أقوم بجعل الكرة ترتد كلما اصطدمت بالحافة. كيف أفعل ذلك؟ سأذهب إلى الحركة وأبحث عن ارتد إذا كنت عند الحافة، هكذا أسحبها وأضعها ارتد إذا كنت عند الحافة. عندما أضغط على العلم الأخضر فإنها سوف ترتد إذا اصطدمت بالحافة، لكنها تذهب في مسار مستقيم ولا تتحرك لليمين واليسار. سأوقف الحركة من هنا. وبعد ذلك سوف أذهب إلى التحكم وأحمل اللبنة الشرطية إذا، اللبنة الشرطية التي تنفذ عند تحقق الشرط فقط. هنا إذن إذا تحقق الشرط السداسي هنا سنضع فيه الشرط. سأذهب إلى التحسس وأقول له إذا لامس هذا الحاجز العلوي، إذا لامس هذا الحاجز العلوي سأذهب إلى التحسس وأبحث عن لمس مؤشر الفأرة. أسحب لمس مؤشر الفأرة وأضعها أمام إذا، في السداسي أمام إذا. إذا لمس مؤشر الفأرة سأفتح مؤشر الفأرة وأختار الحاجز العلوي، سأختار الحاجز العلوي، أي إذا لمست الكرة هذا الحاجز العلوي باللون الأخضر ما الذي سوف يحدث؟ سوف ترتد ولكن في زاوية منحصرة. سأذهب إلى الحركة وأقول له أشر في الاتجاه 90. سأسحب أشر في الاتجاه 90 ولكن سأغير اتجاه 90 من أين؟ سوف يكون محصور في هذا المجال من 120 من هذا الاتجاه إلى أين؟ إلى ناقص 120 أو هو الزاوية نفسها 240. إذن الزاوية ناقص 220 هي نفسها الزاوية 240. إذن سأقول له أشر في الاتجاه من إلى. سأذهب إلى أوبيراتور وأختار عدد عشوائي من 1 إلى 10. أوبيراتور باللون الأخضر واختار عدد عشوائي من 120 إلى 240، من 120 إلى 240 هكذا. إذن هو سيذهب من 120 إلى 240. إذن سيتغير الاتجاه لكي لا تعود في محور مستقيم.
وأنقر على القلم الأخضر لأجد أن الكرة تغير اتجاهها. أجد أن الكرة تغير اتجاهها. بعد ذلك سأقوم ببرمجة استخدام الكرة باللاغت. سأذهب إلى إذا أنقر عليها بزر الأيمن وأختار مضاعفة. هنا مضاعفة، وألصق إذا الثانية أسفل إذا الأولى. ولكن سأذهب أقول إذا لمس ليس الحاجز العلوي، إذا لمس اللاغت باللون الأزرق. سأذهب إلى الحاجز العلوي، أفتح وأختار اللاغت. ولكن عندما تصطدم باللاغت سوف تغير الزاوية في الاتجاه العكسي، أي إلى الأعلى، أي في المجال من ناقص 60 من هنا ناقص 60 إلى غاية زائد 60، أي في المجال العلوي تغير الزاوية إلى الأعلى. سأكتب هنا ناقص 60، هنا ناقص 60 إلى 60، سأكتب هنا 60، أي أن الكرة وأنقر على العلم الأخضر لأرى أن الكرة تغير اتجاهها للأعلى كلما اصطدمت باللاغت باللون الأزرق. هكذا أوقف أنا الحركة من هنا. ولكن إذا لمس اللاغت أيضا فإن النتيجة أو اللاعب سيربح زائد نقطة. كيف سأفعل ذلك؟ سأذهب إلى المتغيرات، أضغط على المتغيرات، ثم أذهب إلى إنشاء متغير وليس قائمة، إنشاء متغير، وأكتب أمام اسم المتغير الجديد النتيجة، هكذا النتيجة، وأضغط على موافق، ولتظهر النتيجة هنا في منطقة المنصة. بعد ذلك سأذهب وأقول له إذا لمست الكرة هذا اللاغت باللون الأزرق فإن النتيجة تتغير بمقدار زائد 1. سأذهب إلى غير ما فاريبل بمقدار 1 وأسحبها وأضعها داخل إذا الثانية، وأغير ما فاريبل بالنتيجة، أفتح ما فاريبل وأغيرها بالنتيجة، أي غير النتيجة بمقدار 1، أنه سيضيف 1، وأجرب. أنقر على العلم الأخضر وأجرب. كلما اصطدمت الكرة باللاغت باللون الأزرق فإن النتيجة تتغير بمقدار زائد 1، أي تضاف لك نقطة في النتيجة. سأوقف الحركة. سأذهب إذا الثانية وأنقر عليها بزر الأيمن وأختار مضاعفة، وأضعها أسفل إذا الثانية هنا في الأسفل. ولكن سأغير أنا إذا لمس ليس اللاغت الحاجز السفلي، سأفتح اللاغت وأختار الحاجز السفلي باللون الأحمر، الحاجز السفلي، وأنزع اللبتين هذه، غير النتيجة وأشر في الاتجاه وأرجعها إلى الرموز هنا. إذا لمس الحاجز السفلي ما الذي سوف يصير؟ سأسحب اجعل النسبة ما فاريبل إلى 0 وأغير النسبة بالنتيجة، وأذهب إلى الأحداث وأوقف كل شيء، أي أن اللعبة ستتوقف. سأذهب إلى الأحداث وأبحث عن أوقف الكل، أسحب أوقف الكل وأضعها داخل إذا الثالثة هنا، أي أنه إذا لمس الحاجز السفلي سيجعل النتيجة تساوي 0 ويوقف اللعبة كاملة. انظر، عندما تصطدم الكرة بالحاجز السفلي سيتوقف كل شيء والنتيجة ستعود إلى 0.